الحمد لله. إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أوصيكم عباد الله ونفسي الخاطئة بتقوى الله. عباد الله، إن في تقلب الفصول عبرة لأولي الألباب والأبصار، وفي تنوع الفصول حكم بليغة لا يعيها إلا ذو القلوب الحاضرة، فهي تذكر في كل وقت بلقاء الله، وتذكر بنعيم الجنة وعذاب الآخرة. والله جل وعلا لم يخلق هذه الدنيا عبثا ولا سدى، وإنما خلقها لتكون دار بلاء وامتحان وممرا للآخرة. قال سبحانه: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فمن وعي قدرها وعلم حقارتها وعمل لما بعدها فاز بالرضا والرضوان والنعيم والجنان والمجاورة الكريم المنان. ومن فرط فيها وأهمل وسوف وأضاع عمره سدى خسر السعادة والهناء، ونال الهم والشقاء والخلود في دار المهانة والبقاء، دار طعامها من النار وشرابها من النار ولباسها من النار وفراشها من النار وظلها من النار، فهو يتقلب في النار في كل وقت وآن. فيا عجبا من غفلة الناس عنها ووقوعهم فيما يؤدي إليها. عباد الله، إننا نعيش في فصل من فصول العام معروف بقوة شمسه وشدة حره، تقل فيه البرودة ويكثر فيه الجفاف، يقل فيه المطر ويهرب الناس فيه من الشمس إلى الظل، ويكثر فيه السفر إلى البلاد الباردة من أجل قضاء هذا الفصل في جو بارد. يكثر فيه الناس من استعمال المكيفات بجميع أنواعها والمبردات وغيرها من الأسباب، كل هذا من أجل الابتعاد عن هذا الحر الشديد. هذا هو فصل الصيف الذي تجد فيه الكثير من الناس يتأففون ويتضجرون بسبب الحرارة المفرطة
المفرطة من لهيب الشمس. أيها المسلمون، إن المؤمن يتذكر النار كلما لفحته رياح الصيف وألهبت وجهه الناعم بحرها، فيقول في نفسه: إن كان هذا من نفس جهنم فكيف بجهنم نفسها، نعوذ بالله منها. وإذا كنا يا عباد الله لا نحتمل نار الدنيا وهي جزء من 70 جزءا من نار الآخرة، فما الشأن بنار الآخرة؟ ولقد كان السلف الصالح يتذكرون هذه الأمور لأن قلوبهم كانت حية، فكل ما يرونه وكل ما يشاهدونه في الدنيا يذكرهم بالآخرة. ومن ذلك أن بعضهم كان إذا شرب الماء البارد في الصيف بكى وتذكر أمنية أهل النار حينما يشتهون الماء فيقولون لأهل الجنة: أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله، فيحال بينهم ويقال لهم إن الله حرمهما على الكافرين. وكان بعضهم إذا صب فوق رأسه ماء الحمام ووجده شديد الحر بكى وقال: تذكرت قوله تعالى: يصب من فوق رؤوسهم الحميم. فلا إله إلا الله، ما أشد تذكرهم وما أعظم اعتبارهم. كانوا إذا كان بعضهم إذا رجع من الجمعة في حر الظهيرة يتذكر انصراف الناس من موقف الحساب إلى جنة أو نار، فإن الساعة تقوم يوم الجمعة. وليس هذا فحسب، فهم رضي الله عنهم رغم انعدام وسائل التكييف والراحة التي ننعم بها في زماننا ولله الحمد، إلا أن ذلك لم يقطعهم عن طاعة ربهم مهما كانت مشقتها شديدة على النفوس. عباد الله، بعضنا يعجز عن مجاهدة نفسه على القيام ببعض الطاعات والواجبات وهو منطرح على فراشه الوثير تحت المكيف آمنا في سربه معافا في بدنه، عنده من ألوان الطعام الشيء الكثير، ومع ذلك يتثاقل عن الصلاة في جماعة، يتثاقل عن الصلاة في المسجد، ويتكاسل عن القيام بحقوق الوالدين، ويتثاقل عن صلة الرحم وغيرها من أبواب الخير بسبب الغفلة والإعراض. عباد الله، أما في الآخرة فانظروا ما يحصل للناس يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم يخرج الناس من قبورهم حفاة عراة غرلا، يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون، خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة. في هذا اليوم تدنو الشمس من الرؤوس قدر ميل، ليس معهم شيء يمنعهم من هذه الشمس الحارقة، لا مظلة ولا لباس ولا أي شيء يقيهم حر هذا اليوم. وترى الناس في هذا الموقف يغرقون في العرق حتى يبلغ في الأرض 70 ذراعا. قال صلى الله عليه وسلم: يعرق الناس يوم القيامة حتى يذهب في الأرض 70 ذراعا، وإنه يلجمهم حتى يبلغ آذانهم. فماذا أعددنا لهذا اليوم العصيب الذي لا ظل فيه إلا من أظله الله؟ فتخيلوا أيها المؤمنون، تخيلوا هذا الموقف الرهيب ونحن حفاة عراة غرلا، ليس معنا شيء يسترنا وليس معنا شيء يحمينا من حر الشمس ووهجها.
في يوم كان مقداره 50,000 سنة، يتمنى الناس فيه أن يخرجوا منه إلى أي شيء عياذا بالله من أليم عقابه. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم هون علينا الوقوف يوم القيامة. اللهم ثبتنا عند السؤال. أقول قولي هذا، استغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن بآثاره مقتفى. أما بعد، عباد الله، إن المسلم العاقل الذي يعلم حقيقة هذا الموقف حري به أن يأخذ بالأسباب التي تقيه وتنجيه وتحميه من حر يوم القيامة، تقيه من شدة يوم القيامة. يحرص العاقل على الأخذ بالأسباب التي تهون عليه هذا الموقف العظيم. ومن تلكم الأسباب عباد الله تقوى الله عز وجل، فتقوى الله من أعظم الأسباب التي تقي كربات يوم القيامة، وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. ومن أسباب النجاة من حر يوم القيامة أعمال ل7 أصناف من الناس حازوا السبق وفازوا ونجوا تحت ظل ربهم. يقول صلى الله عليه وسلم: 7 يظلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه. ومن الأسباب المنجية من حر يوم القيامة الصدقة، وهي تشمل جميع أنواع الصدقات من مال أو شفاعة أو قضاء حاجة أو غير ذلك. جاء في الحديث: كل امرئ في ظل صدقته حتى يقضى بين الناس. وكان الصحابة يكثرون من الصدقات من أجل هذا. ومن الأسباب المنجية من حر شمس يوم القيامة صوم النافلة، وهو ما زاد عن الفريضة. قال صلى الله عليه وسلم: من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. ومن الأسباب أيها الكرام حفظ سورتي البقرة وآل عمران. يقول صلى الله عليه وسلم: يأتي القرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا تتقدمه سورة البقرة وآل عمران، يأتيان كأنهما غيابتان أو غمامتان أو ظلتان تجادلان عن صاحبهما. هذه يا عباد الله بعض الأعمال مما وردت به النصوص الشرعية، فتمسكوا بها واجتهدوا في بذلها تنالوا خيري الدنيا والآخرة. عباد الله، من أراد النجاة ومن أراد الفوز برضا الله فليحرص على طاعة الله والبعد عن معصيته، ولينظر كل منا في حاله مع ربه إذا كان يريد النجاة من كربات يوم القيامة وشدائد ذلك اليوم. فالنجاة لن تكون للمتقاعسين
ولن تكون للغافلين ولن تكون للمقصرين. النجاة تكون للمتسابقين وتكون للحريصين على الأعمال الصالحة. فاعملوا بارك الله فيكم من أجل هذا اليوم، وتذكروا حر موقف يوم القيامة، فمن أحسن فلنفسه ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه وعظيم فضله أن يمن علينا بالنجاة من كربات يوم القيامة، وأن ينجينا من الموقف، وأن يحشرنا في زمرة عباده الصالحين. اللهم هون علينا الوقوف بين يديك، اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل موازيننا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام وأعز المسلمين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر وارحم لوالدينا كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فأعطل عمره، أحسن عمله واختم له به، أدخله الجنة. وكان ميتا اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان. اللهم ادخل عليه في قبره الضياء والنور. اللهم ادخل عليه في قبره الفرح والسرور. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب.